السلام عليكم شباب، حبيت نحكي معاكم ون partager قصتي مع الحرقة. والحق بتاع ربي ما ننصح حتى انسان معناها باش يجرب الحرقة، وتو تعرفوا الاسباب علاش في الفيديو. Bon، اول حاجة كيفاش خممت في الحرقة؟ قدمت demande visa على فرنسا، جاوبوني بال refus. Donc قعدت période نشوف في sources كيفاش، est-ce que نقدم شي demande اخرى. حكاية خممت في الحرقة اللي انا ما كنتش خمم فيها، الحق بتاع ربي جملة ما عنديش معاها جملة وما نحبش. راك تراو في الحالات علاش؟ خاطر باش تمشي déjà معناها عارف روحك يا باش تسلك يا ماكش باش تسلك، يا باش تحيا يا باش تموت. Donc خممت automatiquement في الموضوع هذايا، معني vite الحكاية même pas ظهر لي شهر كي خممت قلت نجرب نحرق. والواحد علاش خمم باش يوصل يخرج من تونس عن طريق حرقه؟ من الوضع. علاش؟ في باله اي انسان، اي شاب تونسي، الدنيا غلات، ما عادش ينجم يقدر على حد شيء، غلات الدنيا، خدم ما عادش مش موجودة برشا، العيشة يا لطيف. Déjà من غير ما نحكي لكم انتم تعرفوا وحدكم عليه. دبرت خيط الحرقة وابقى استنى وتكلم السمسار وشوف معاه وفانا بلاصة ووقتاش وكيفاش، واستنى البحر واستنى الطياب واستنى الشمس واستنى المطر والطقس، تستنى المهم كل شيء باش تخرج انت خويا مريق مطمئن، على الاقل تبدا مريح بالك. والله اعلم هذه لما حلا كل شيء بيد ربي سبحانه، اما au moins يبقاو يقولوا لك راهو الطياب جوك باهي تنجم تسافر فيه. والله كل شيء بقدرة ربي، راهو كيما ينجم يتقلب كل شيء، كيما تمشي سلامات. الحق نتاع ربي كنت شو نقول لك متهيئ نفسيا، ما كنتش متهيئ نفسيا، كنت خايف ومتردد، لكن c'est bon خممت قلت يا نقدم، كي نقدم ما عادش نوخر هالتالي، ديما القدام، jamais en arrière. وانا نهارت اللي باش نخرج فيه من تونس، امبارح بركة فما شقف كيما نقولوا غرق في البحر. ال période هذيك الحق نتاع ربي برشا عباد دفعت رشاوي باش تتعدى من صفاقس لقرقنة. وقت ال période هذيك كانك ماكش قرقني ما تدخلش القرقنة، والحمد لله لاباس تعديت سلامات من صفاقس القرقنة، لا دفعت الفلوس لهم يحزنون. به وصلنا للقرقنة، كلمت سمسار قلت له وين التقوينة، وين الجونة، وين الجماعة، وين نمشي؟ قال لي تمشي للبلاصة الفلانية، اعطاني numéro، قال لي اطلب السيد هذا اتو يقول لك هو وين. والسيد هذا هو زاد باش يحرق معايا. كلمته السلام عليكم، قال لي انا في البلاصة الفلانية بحذا البلاصة الفلانيه. مشينا وصلنا، وصلت، والله الحق تاع ربي نلقى برشا عباد عندها 3 ايام قونا غادي. الحق تاع ربي جاتني سهله، يا ربي لك الحمد، الحمد لله. وصلت ظهر لي مع 5 تاع العشيه، قعدنا même pas ظهر لي 4 سوايع 5 سوايع حاجة كما هكا. ركبنا في الشقوفات باش نوصلوا لل balancier الكبير اللي هو ساعتين من زمان يجيبونا كيما نقولوا فلايك صغار، تركب فيهم تبقى ساعتين من زمان تمشي في البحر لين توصل لل balancier الكبير اللي باش نخرجوا منه الناس الكل. OK، وصلنا، بدينا، بدات العباد تطلع على رأس بعضها. الراجل الساعة على فكرة قال لي 40 واحد، 40 واحد، 35 واحد، قال لي راه باش تحرقوا كاهو. متيأكد؟ اي 40 واحد maximum، 40، 35، 40. OK، الحسيلو بهت، تصدمت صدمة كبيرة. الراجل قال لي 40، نلقى ما يقارب 120. متيأكد؟ 120 ركبة في شقف في balancier، تغزر يمين يسار تلقى كان الفلايك قاعدة تجي باش الناس تركب في ال balancier الكبير. هي حاسيلو وصلت العباد، انا تفاجأت الحق نتاع ربي. بدينا نركبوا، اول ما بديت تركب العباد، ال balancier كبير يتسمى كبير شويه، فهمت؟ بديت تركب العباد من اللوطه ومن الفوق، même pas نص ساعة كيك 7 دراج تسمع كان في الناس اه مي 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 اه مي مي. شنو هي مي مي مي؟ قاعد يدخل من اللوطه، من ال balancier قاعد يدخل الماء من اللوطه. هيك الناس ولات اه يا معلم كيفاه باش تقتلنا ودرا شنو درا شنو و و. هيا خويا السيد الرايس هز التليفون وكلم مالي الحرقه، قال له يا خويا يا تجيب لي شقف فاخر يا مانيش مستعد باش نمشي نقتل روحي ونقتل الناس. مشاو جابوا شقف، خرجوه من قلب البحر، خرجوا شقف فاخر. ركبنا فيه. شقف هذا اصغر من البالانزي الاولاني. فما برشا عباد بطلت، ملي كانوا 120 نقصوا، ولينا ظهر لي 85 86 واحد. انا c'est bon، قلت يا نحي يا نموت، معناها فهمت، الحق تاع ربي c'est bon. فما برشا ناس رخت، فما معايا نساء صغار، معناها نساء وبنات صغار، ومرأة نذكرها هزة معها bébé عمره ظهر لي شهرين ولا قداه، ولاد رجال. خرجنا مع حكاية نص الليل، حاسيلو 4 متاع الصباح، 5 متاع الصباح، الدنيا ضو في الصيف معناها. شد جرتنا الحارس التونسي، حكيت ساعتين من زمان وهو شاد جرتنا، يضرب في الموتور، يحب يكسر الموتور، يحب يخطف الرايس، ما نجموش. يجي قدام الشقف فهمتني ولا، ويعملوا الموجه باش يتقلب بالشقف. اي ومن بعد يقول لك كيفاش ماتوا، تقلب بيهم الشقف. تنجم تكون هذه الاسباب اللي ماتت منها برشا عباد. من بعد يقول لك خاطينا معناها، فهمت؟ انا ربي يعلم. لا اله الا الله محمد رسول الله. ساعتين من زمان وهو في جرتنا، العباد راهي من الفوق ومن اللوطه، راهو في الشقف هذا، راهو يتسمى صغير الشقف هذا. كان انا وقت اللي وصلت وليت الشقف هذا ما صدقتش اللي انا ركبت في الشقف هذا. في الليل، دنيا ليل، اعطيك اركب بركة وما يهمكش. الناس تبكي، نساء تتباكى، يرحم والديك، في طولك في عرضك، يهديك ربي، ما تقتلناش، ما تقلبش بينا الشقف. ولا هما باقي خويا يجي قدامك ويعمل لك الموجه، باقي يجي هكا. غير نقول يرحم والدين والديه الرايس، قسم بالله كان جا واحد اخر يقف لهم direct، يقف direct. اما بالرسمي مكسح قلبه يا معلمك الرايس، يرحم والدين والديه. حاسيلو ساعتين من زمان شدوا جرتنا لين ايسوا. كي دخلنا المياه الاقليمية وخروا c'est bon، خلى ومشينا على رواحنا، الحمد لله يا ربي. هذيك حاجة مرحلة وفوتناها. نتعداو للمرحلة الاخرى. المرحلة الاخرى شنو؟ زاد كيف كيف يقتلوا في الناس في قلب البحر، وبعد يقول لك راهو خاطرني تقلب بيهم البحر. اي سيدك بن سيدك، كركارات ما يقارب 6 كركارات هكاكا، توانسة بحارة صياده، شادين جرتنا، دايرين بينا هكا، دايرين بينا احنا في الوسط، وهما ال6 كركارات هما دايرين بينا. منهم كركاره ورانا كي خزرت كيما هكا نلقاها كبيرة معلم، خزرت قريبة لنا، معناها تصور انت على قد ما تقرب لك على قد ما الموج باش يولي اكثر واكثر، فهمت؟ شادين جرتنا هذوما الكل. علاش؟ يحبوا يفكوا الموتور، يحبوا يفكوا الموتور نتاع الشقف. الرئيس حكى معاهم قال لهم اخويا يطلبوا لي الاسكادرا الطليانيه تجينا، كي راوها جاية نعطيكم الموتور، ونزيد قالوا نعطيك 500,000 معاها، فهمت شنو؟ المهم سيبني خلينا نتعدى. قالوا لي اعطينا الموتور تو نكلم لك اسكادرا. في هات خذ هات هات هذيك معلم، لا اعطينا الموتور ادري شنو. حاسيلو دايرين بينا ال6 هذه، حبوا يقتلونا اصلا. تي فما جماعة نغزر لهم انا قاعدين يتعاركوا بالبوني شكون باش ياخذ الموتور. الموتور يسوى ضالي 20 مليون معناها. ينجم يكون هذا سبب معناها من الاسباب تاع العباد قاعدة تموت في البحر. انا تعديت بها المرحلة هذه، وفما برشا زاد عباد سمعتهم يحكيوا في الحكاية هذه تعدوا بها زاد. حسبي الله ونعم الوكيل. معناها ولاد بلاد، وزيد معناها عباد هاربه من الموت، وزيد هما خالطين عليهم يحبوا يقتلوهم. علاش؟ على جال الموتور. نحط لكم الفيديو نتاع الحرقة زاد تشوفوه.